إبراهيم دياز يسجل أول أهدافه مع المنتخب المغربي. سجل إبراهيم دياز أول أهدافه مع المنتخب المغربي يوم أمس في المقابلة التي جمعت المنتخب المغربي ضد نظيره الغابوني، التي انتهت بفوز أسود الأطلس برباعية ضمن تصفيات كأس إفريقيا المقامة بالمغرب. منذ البداية دخلت العناصر الوطنية عازمة على تحقيق الانتصار، وهو ما تأتى لزياش من خلال ضربة جزاء ليفتتح التسجيل للمنتخب المغربي. واستطاع إبراهيم دياز إحراز الهدف الثالث للمنتخب المغربي بطريقة رائعة. وقد علق إبراهيم على صور المقابلة التي نشرها عبر صفحته الشخصية على مواقع التواصل قائلاً: سعيد للغاية بفوزنا اليوم وبهدف الأول مع المنتخب. أود أن أشكر الجمهور كذلك على الدعم الهائل. بهذه الكلمات عبر إبراهيم عن سعادته بأول هدف له مع المنتخب المغربي، وشكر الجمهور المغربي على كل الدعم. الآن مع